élèves, nous sommes sur la page 35. Pour continuer les exercices de la production de l'écrit, les objectifs de cette leçon, c'est rédiger un texte informatif. يعني الهدف من هذا الدرس ديال production écrit rédiger un texte informatif يعني كتابة نص معلوماتي. D'accord, je m'entraîne à écrire. Complète le texte informatif suivant en utilisant le contenu de la boîte à mots. غادي نكملو هاد لو تكست ديال لو موزولي محمد 5 غادي نكملوه بهاد لي مو هادو اللي في هاد لابواط هادي بهاد الكلمات. عندنا فراغات غادي نملؤهم بهاد الكلمات. داكوغ ajoute les accords et les majuscules c'est nécessaire. يعني دير الربط l'accord الربط و les majuscules يعني au début du mot c'est les nécessaires on ajoute des majuscules. نبداو نشوفوا شنو عندنا في هاد لابواط مو. عندنا فيها artisan هما الصناع التقليديين. لو روا ملك. تومب يعني القبور. بورغراك هو النهر ديال بورغراك اللي كاين في الرباط. تومبو القبر. كونستروي يعني بني ولا شيد. ماروك مغرب. برانس امير. architecte هو الصانع أو المهندس المعماري. et depuis هي منذ. نبداو نشوفو لو موزولي محمد 5 يعني ضريح محمد الخامس. لو موزولي محمد 5 est un royal situé à Rabat, capitale du هادي باينة غابة capitale du Maroc. ولكن هنايا لا موزولي محمد 5 est un غويال يعني واحد القبر ملكي كندفنوا فيه غير الملوك والامراء. داكوغ هنا اول كلمه غادي نديرو ايتان طومبو. غويال situé à Rabat, capitale du Maroc. عاصمة المغرب هي الرباط. صافي دابا غنشوفوا شنو درنا هنا. درنا طومبو ودرنا ماروك غادي ندوروا عليهم ولا نباريوهم هكا باش ما نبقاوش مديرونجين. داكوغ نشوفوا دابا شنو عندنا هنا. لا سيتوياسيون يعني الوضعيه ديالو. لا سيتوياسيون يعني فين كاين. et se trouve sur l'esplanade de la tour Hassan. يوجد في الساحه. الاسبلاناد قلنا هي الساحه ديال لا طور حسان ديال مسجد حسان. et en surplomb de l'embouchure du fleuve. وعلى يعني عالي شويه على شرف يطل على مصب النهر ابو رقراق بورغراك. داكوغ يعني هنا غادي تكون دو فلوف بورغراك. ها هي احنا ضربنا عليها باش ما نعاودوهاش. بورغراك داكوغ. كابريت تيل يعني ماذا يضم يعني شنو اللي فيه. لو موزولي شنو فيه. لو موزولي ابريت لي هنا لي غتكون شي كلمه ماجيسكول دو روا محمد 5 اكسولتون سيدي محمد بن يوسف et ses fils وأولاده لو مولاي عبد الله et لو حسن 2. يعني هذا الضريح الابريت يعني فيه لي القبور. داكوغ القبور شنو قلنا هي لي طومب هي ماجيسكول او اس نكتبوها هي الاولى بعدا ابريت لي طومب. دو روا محمد 5 ديال الملك محمد الخامس اكسولتون سيدي محمد بن يوسف يعني سابقا كانوا كيقولوا له سيدي محمد بن يوسف. اي سي فيس وابنائه شكون ولادو اللي مدفونين حداه. لو مولاي عبد الله الامير مولاي عبد الله يعني لو برانس.
d'accord, le prince. هيا عندنا le prince هنا. هيا le prince. d'accord. et Hassan II. Hassan II شنو كان prince ولا roi. il était un roi. et le roi والملك حسن الثاني. هنا بلا نقطة. صافي. احنا درنا دابا roi و prince. بقات لنا artisan, construit, depuis و architecte. بقاو لنا 4 ديال الكلمات غنشوفو فين غنديروهم. sa conception يعني البناء ديالو ولا التشييد ديالو تصميم. conçu par يعني صمم من طرف شكون اللي كيصمم لنا البنايات وداكشي. المهندس المعماري. شنو هو شنو سميت المهندس المعماري؟ قلنا هو l'architecte. هيا architecte احنا ضربنا عليها. صمم من طرف المصمم المعماري الفيتنامي. architecte par l'architecte. l'architecte vietnamien Eric Votuan. Elle a été شي حاجة entre 1961 et 1971. Il était يعني construit. بني في صافي. était construit. عندنا هنايا construit. هاهي شنو بقات لنا دابا artisan et depuis. غنشوفو فين نديروهم. soi-disant de travaux auxquels يعني دامت البناء ديالو دام 10 سنين. auquel participe اللي شاركوا فيه 400 400 صانع تقليدي. قلنا شنو هو الصانع التقليدي؟ هو artisan. participe 400 artisans. صافي. احنا درنا artisan نضربو عليها. شنو بقات لنا دابا؟ بقات لنا depuis. هي اللي غادي نديروها في التالي كاع. son importance يعني الأهمية ديال هاد الضريح. depuis شتيها وقع لنا هذاك ajoute les accords et les majuscules si nécessaire. دابا احنا درنا ماجيسكول في الاول et les nécessaire باش نديرو ماجيسكول au début de la phrase. depuis 2012 منذ 2012 il fait partie de l'ensemble des sites de Rabat. يعني أصبح من بين مجموعة ديال لي سيت ديال المواقع ديال الرباط. inscrit sur la liste والمسجل على لائحة التراث العالمي patrimoine mondial de l'UNESCO en tant que bien culturel. صافي. en tant que bien culturel على أساس أنه إرث ثقافي. داكوغ. صافي ها حنا درناهم كاملين. صافي حصلنا على ان تكست انفورماتيف. لو بروميير جي اي جو لو رولي. غادي نكتب الكتابه الاوليه او المحاوله الاولى ديالي وغادي نعاود نقراها ديال برودكسيون écrite sur une feuille على ورقه. écrit un texte informatif sur le mausolée مولاي إدريس à Fès. اكتب نصا معلوماتي على ضريح مولاي إدريس الذي يوجد في فاس. هي الصورة ديالو من الداخل ياك. avant de rendre ta copie relis ton texte et vérifie que tu as coché toutes les cases. يعني قبل ما تعطي الورقة ديالك للأستاذ رجع قرا النص ديالك وشوف واش راك كوشيتي كاع لي كاز ديال وي. de la grille de relecture ci-dessus. هيا لا grille يعني غادي تحقق من هذا الشيء. ملي غادي تكتب الوثائق ديالك وتبغي الورقه ديالك وديك الشيء غادي تحقق من هذا الشيء. واش كتبتي جيمي ان تيتر ا مو تكست، واش كتبتي لو تيتر ديال النص ديالك. خصها تكون وي. جيمي دي سو تيتر وي. قلنا لي سو تيتر لو غران تيتر هو اللي كيدلنا بان على لو تكست بانه انفورماتيف. جي دوني دي انفورماسيون سور لو مونيمون ونتاكد واش عطيت فريمون دي انفورماسيون على المأثر ولا المعلمه التاريخيه.
mes phrases ont un GNS et un GV ونشوف les phrases ديالي واش عندها groupe nominal sujet ou un verbe et un groupe verbal. j'ai respecté la ponctuation واش احترمت فيها الترقيم. ponctuation هي علامة الترقيم. les points, les virgules, les points virgules, les points d'exclamation, les points d'interrogation. d'accord. نتاكد من هادشي كامل ونعاود نقرا لو تكست ديالي وعاد نعطي الورقه ديالي. وغادي نكتب المحاوله الثانيه دابا من بعد ما درت الوساخ وتاكدت من هادشي بان عندي مزيان. غادي نعاود نكتب او بروبر واحد الورقه اللي مزيانه. كوريج تا كوبي افيك لي زانوتاسيون دو طون بروفيسور. غادي تصحح الورقه ديالك مع لي زانوتاسيون يعني داكشي اللي غادي يزيدك الاستاذ ديالك. tu peux ensuite réécrire ton texte. تقدر تكتبو et l'enrichir d'autres informations. تقدر تغنيه بمعلومات اخرى يعني des informations sur le mausolée. d'accord. صافي ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. وهكا نكون وصلنا لنهايه الحصه ديال لا باج 35. à la prochaine séance ان شاء الله.